بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة هنتكلم فيها عن الاكتئاب وعن أشد أنواع الاكتئاب اللي بتصيب الإنسان وقد تؤدي به إلى الانتحار. وهذا النوع من الاكتئاب لا يستجيب لأنواع أدوية الاكتئاب المختلفة اللي بيوصفها الدكاترة، وهي عائلات كبيرة وأدوية متنوعة والدكاترة يعني وناجحة في حالات كتيرة جدا، ولكن هذا النوع من الاكتئاب لا تنجح معه أي أدوية. الأول بس يعني عشان نتكلم عن الاكتئاب، هو مرض شائع بيصيب معظم البشر، والناس بتقول ده له أسباب اجتماعية. لا ملوش أسباب اجتماعية ولا حاجة. في ناس فقراء وسعداء جدا، وفي ناس عندها مشاكل كتيرة جدا ومع ذلك تتغلب على هذه المشاكل وسعداء جدا، وفي ناس فقراء ويعني قرفانين من حياتهم ومقبلين على الانتحار. ونفس الشيء في ناس أغنياء ومرتاحين اجتماعيا ولا توجد عندهم مشاكل مادية أو مشاكل من اللي احنا بنعتبرها مشاكل، ومع ذلك في غاية التعاسة والاكتئاب ومقبلين على الانتحار. وفي ناس أغنياء وسعداء جدا. فلا علاقة لهذا الأمر لا بالحالة الاجتماعية ولا بالمستوى المادي ولا بالثراء ولا بأي حاجة. الاكتئاب مرض فسيولوجي عضوي يصيب الجهاز العصبي، وقد يكون له عوامل وراثية، ولكن في أغلب الحالات اللي ما بيلهاش علاج كمان بيبقى في حاجة حصلت للشخص، حصلت تروما معينة، حصلت له صدمة نفسية معينة في سن الطفولة وأثرت عليه وأدت إلى موضوع الاكتئاب. طيب العلاجات اللي موجودة في الأجزخانات والحاجات الصيدلية دي بتجيب مفعول في بعض حالات كثيرة جدا من الاكتئاب، وهو كويس والناس بتروح تكشف عند الدكتور وتمشي الحال معه. ولكن في بعض أنواع من الميجور ديبريسيف ديس اوردر اللي هو الاكتئاب الشديد لا تستجيب لأي علاج خاص، وخصوصا عند الستات. فيعني الموضوع ده أثار انتباه 3 من العلماء الكبار، يعني من أكبر العلماء. واحد منهم دكتور أستاذ كبير جدا في جامعة روكفلر اسمه بروس ماكأوين. I'm Bruce McEwen, a professor and head of the Laboratory of Neuroendocrinology at the Rockefeller University in New York City. بروس ماكأوين ده أستاذ كبير جدا في علم المخ والأعصاب في جامعة روكفلر، وهو طول عمره دراسته عن تأثير الضغط العصبي والستريس والضغوط النفسية والعصبية دي على المخ. عاش طول عمره، وهو ما توفى عنده 81 سنة، متوفي السنة اللي فاتت سنة 2020 في يناير، يعني بعد ما نشر البحث ده بفترة بسيطة. وكانت معاه تلميذته النجيبة الصغيرة اسمها كارلا ناسكا. كارلا ناسكا دي هي اللي قامت بمعظم البحث ده، واكتشفت اكتشاف كبير جدا هيغير مجرى يعني علاج للاكتئاب كله على مستوى يعني مستوى الأساسي كله. واشتركوا مع أكبر عالمة من علماء النفس في جامعة ستانفورد في أمريكا واسمها ناتالي راسجون. ناتالي راسجون دي من أكبر علماء النفس، فهم متخصصين في علوم المخ وعلوم الدم، الموصلات العصبية اللي بتطلع من المخ وتروح في الدم والكلام ده، وهي متخصصة في علم نفس الإنسان. ال3 دول مع فريق عمل بحث كبير جدا قعدوا يدوروا على حاجة تكون هي السبب في ان مريض الاكتئاب من الانواع الشديدة ما بيستجيبش لاي علاج من العلاجات الموجودة برغم كثرتها. فلقوا ايه بقى؟ لقوا الشيء العجيب ان مادة طبيعية موجودة جوه جسمنا كلنا، موجودة جوه كل خلية وبالذات في خلايا المخ، وهي اللي بتنظم من احد الحاجات اللي بتنظم حرق الطاقة عندنا، وبتنظم عمل الميتوكوندرية، وبتنظم عمل المخ. المادة دي ناقصة جدا في كل الناس اللي عندهم اكتئاب، والناس اللي عندهم سيفير ميجور ديبريسيف ديس اوردر اللي هم اشد انواع الاكتئاب المادة دي شبه منعدمة تماما عندهم. المادة دي اسمها اسيتايل الكارنيتين. هتقول لي اسيتايل الكارنيتين ده اللي موجود في السوق؟ المادة دي يا جماعة موجودة في الاسواق وموجودة في الاجزخانات ومتوفرة في كل دول العالم الا عندنا في مصر. عندنا في مصر اختها الصغيرة اللي اسمها الكارنيتين، هو بيخش الجسم برضه يدي شوية اسيتايل الكارنيتين، ولكن الاسيتايل الكارنيتين نفسه موجود في كل الدول العربية وكل الدول الأجنبية، وممكن تطلبه عن طريق النت يجي لك ومتوفر تماما. إلا في مصر ما بيجيبوا لنا الكارنيتين بس، والكارنيتين كويس بس أقل منه فعالية. المادة دي كل ما الاكتئاب يزيد عند الإنسان كل ما تقل، وكل ما الإنسان يبقى غير مستجيب لأدوية الاكتئاب كل ما يبقى ما عندوش المادة دي. قالوا طيب خلاص بقى تعالى
نجرب بقى ايه على حيوانات تجارب وعلى بني ادمين، وندي الاسيتايل ال كارنيتين. ليه؟ لان ده مكمل غذائي ومتوفر. فالاسيتايل ال كارنيتين اعطائه ادى الى تحسن حالات الاكتئاب عند الناس اللي عندهم سيفير ميجور ديبريسيف ديس اوردر دول بدرجه فظيعه، وفي ايام بسيطه جدا ادى الى تحسن حاله الاكتئاب عنده. فانا رسالتي لكل واحد زهقان، لكل واحد مكتئب، وكل واحد بياخد علاج للاكتئاب، سواء عند دكتور نفسي او سواء بيروح ياخده من صيدله او اي حاجه. احنا عندنا الدنيا سايبه في العالم العربي، ممكن تروح لاي حد تاخد اي دواء، ممكن تاخده من واحد صاحبك كمان العمليه يعني يقول لك خد البتاع ده نفسيتك تتحسن. كل واحد بياخد دواء الاكتئاب او ما بياخدش دواء الاكتئاب ياخد اسيتايل ال كارنيتين او ياخد ال كارنيتين. هتروح للصيدليه تلاقي ال كارنيتين موجود منه تركيز 1 جرام، وموجود منه ال كارنيتين بلس معاه زنك عشان يقوي المناعه. وفي كمان دواء تاني اسمه كارنيفيتا وكارنيفيتا فورت، هو نفس الماده الفعاله، وبرده الفورت معاه زنك عشان برضه يقوي المناعه والكلام ده. هتاخده هيديك نسبه اسيتايل ال كارنيتين. الناس بقى اللي في الدول العربيه او في الدول الاجنبيه ويقدروا يجيبوا الاسيتايل ال كارنيتين يطلبوا على طول، او يروح الصيدليه بيلاقيه موجود او تو سي، يعني مش لازم يطلبوا بوصف، ياخدوا على طول. بيحسن نفسيتك، ما هواش ضرر، بل بالعكس دي ماده موجوده في جسمنا كلنا، يعني كلنا عندنا اسيتايل ال كارنيتين دلوقتي، احنا شغالين بيه اصلا. بس الناس دي عندها قل الحكايه دي، زي اللي عنده سكر قل عنده مثلا النوع الاول قل عنده الانسولين، زي اللي عنده مش عارف ايه قلت عنده يعني كل الامراض اللي بتظهر الانسان سواء امراض عضويه تبقى حاجه قلت جوه الجسم، سواء مولود بيها ناقصه او سواء قلت مع الوقت. فكذلك الاكتئاب ان الاسيتايل ال كارنيتين قل او مولود بيه قل، او حصلت له تروما وهو صغير، صدمه عصبيه كبيره جدا شديده يعني دمرته، فادت الى نقصان الماده دي في المخ. طبعا مش هنخش في تفاصيل ان الماده دي لما بتقل في ماده ثانيه بتزيد اسمها الجلوتاميت، وده يعني تفاصيل في البحث موجود، والدكاتره الاطباء النفسيه يخشوا يقروا البحث ويتاكدوا ويشوفوا المعلومات ويبداوا بقى مع العيان على الاقل يا دكتور ادي الاسيتايل ال كارنيتين، مش مضر خالص يعني اي حد ياخده، ده زي الفيتامين. فدي مع ادويه الاكتئاب اللي انت عارفها وبتعالج بيها مرضاك وتمام. لو بالذات لو المريض جالك في العياده الكشف الثاني في اعاده الكشف لقيت الاستجابه عنده ضعيفه، لسه برضه نفسيته تعبانه وعنده ميول انتحاريه والكلام. فيعني ده رسالتي للناس اللي عندها اكتئاب، وما اكثرهم، ان يا جماعه الدنيا لا تستحق الزعل والحزن، وان هذا الزعل والحزن ليس وليد الظروف. انت بتقول ده الظروف، ده بابا مزعلني، ده ماما ما بتقوليش اخرجي، ده مش عارف ايه، ده سقط، ده بتاع، كل هذه هي بس حجج لانك انت يعني تجد ما يبرر عمليه العزله، وقد تؤدي الى عمليه الانتحار، ولكن السبب فسيولوجي. الاكتئاب سبب فسيولوجي، ما حدش يجي يقول يعني يقول الاخ ده ليه مكتئب ليه زعلان، لا. زي ما انت بتقول ليه الاخ ده عنده السكر، ليه الاخ ده عنده الضغط، ليه الاخ ده عنده عدوى بكتيريه، هي امراض زي اي امراض فلها علاج، ولكن عرف العلاج لبعض الامراض ولم يعرف لبعض الامراض، ولسه بنعرف لامراض اخرى. بالنسبه لنا احنا كمصريين يعني ناخد ال كارنيتين باطمئنان، ونطالب شركات الادويه بتاعتنا في مصر يا جماعه الاسيتايل ال كارنيتين ما يفرقش عن اخوه الكارنيتين، الاثنين زي بعض، انتوا بتجيبوا لنا ال كارنيتين ومتوفر كذا شركه، ليه ما بتجيبش الاسيتايل ال كارنيتين؟ هيفرق معاك في ايه؟ ده فيتامين ومكمل غذائي، يعني انت لو قدمت عليه تصريح له هتاخد تصريح تاني يوم، هتنتجه تاني يوم، 60,000 شركه في العالم بتنتجه، اشمعنى انت في مصر واقف على ال كارنيتين؟ احنا ليه بنفضل كده متاخرين؟ تمام؟ فهو الامتصاص بتاعه احسن والمفعول بتاعه اقوى من ال كارنيتين، بالذات في امراض الجهاز العصبي. الكارنيتين مفيد في السكر، مفيد لتخفيف الوزن، مفيد للحرق الطاقه والكلام ده. الاسيتايل كارنيتين زيه ولكن بيفيد اكتر في المخ. فارجو ان شركات الادويه انها تبدا ترخص الاسيتايل ال كارنيتين وتنزله لنا، والناس تبدا تستعمله عشان الدكتور البشري يلاقي في ايده الوسيله اللي يعالج بيها المريض بتاعه بدون ما يلجا الى ادويه قد تكون لها اعراض جانبيه شديده. الاسيتايل ال كارنيتين ملوش اي اعراض جانبيه نهائي. ده رساله الى الدكاتره والصيادله بتوع شركات الادويه ان هم يتعاونوا ويفيدوا المجتمع اللي هم بيخدموه. دي رسالتي لكل الناس اللي عندهم اكتئاب،
النهاردة، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.